متابعينا الاعزاء، شلونكم؟ اتمنى تكونون بخير وصحة وعافية. هذا الفيديو اللي راح تشوفونه هسه كان نازل سابقا بالقناة، بس مسحته لاسباب تقنية، وهسه رجعت نشرته. اتمنى منكم تتفاعلون ويا الفيديو. وتتابعون القناة، وشكرا لكم وشكرا لمتابعتكم، تحياتي لكم.